السلام عليكم ورحمة الله أصدقائي، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير. أهلا وسهلا بكم في قناة غدير المعلومات. اليوم سوف نتكلم عن الصفات الشخصية لحاملة اسم جواهر، ولكن قبل أن نبدأ أتمنى أن تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، وسأكون شاكرا لكم. ودعونا نبدأ. تختلف الصفات الشخصية لكل اسم عن غيره من حاملي الأسماء الأخرى. والصفات الشخصية لحاملات اسم جواهر هي من الصفات المميزة، وسيتم ذكر أبرز هذه الصفات لحاملة الاسم فيما يأتي. تتميز حاملة اسم جواهر بشخصية محبة للتغيير وتكره الروتين. تتميز بشخصية مثقفة وتعتز بحضارتها وحريصة على مبادئها. تحب الحفاظ على مقتنياتها، وخاصة المقتنيات القديمة والتي تعتبرها جزء من تاريخها. تتمتع بشخصية مرحة وتجذب الجميع حولها للباقتها وجمال روحها. تحب السفر والتجوال، وأكثر ما تحبه هو السفر إلى الأماكن السياحية والتعرف على الثقافات الحضارية للبلاد الأخرى. تتحلى بشخصية اجتماعية وتحب اللجوء إلى الرفقة في أصعب حالاتها. وهكذا أصدقائي، قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. أتمنى أن تشترك في القناة وتفعل زر الجرس، وسأكون شاكرا لكم. والسلام عليكم ورحمة الله.